نشرة الأخبار الرئيسية في قناة التلفزيون الجزائري. مرحبا بكم وصحة فطوركم. في حاسي رمل بولاية لغواط دخلوا 6 شباب في إضراب عن الطعام ابتداء من أول أوت قدام البلدية يشكوا على ال chômage. شكون اللي راه يخدم فيها؟ شوف كان ماشي كوفير تاع دخان، والله ما نرقدوا، والله ما نرقدوا كان ماشي كوفير تاع جبل. في اليوم السابع تاع الإضراب زادوا لحقوهم 23 chômeurs، بصح المسؤولين تاع الحكومة ما حوسوا عليهم ما استقبلوهم. وكيف واش كاين؟ واش كاين؟ رحنا بلغنا السلطات، طلعنا لل maire، طلعنا لشيف الدائرة، ما كاينش اللي حاب يقيم. نهضروا الصح، نهضروا la réalité. راه قايسنا كي ما يسقسيش عليك وما يحوسش عليك وما يحوسش على المطار. حنا جايبينها بطريقة سلمية وبطريقة قانونية. On est dans les normes. ها ماناش جايين همجيين، nous sommes pas des Gaulois. Nous sommes des Algériens. هؤلاء الاعلام. Nous sommes des Algériens. حدا مؤسسة قرا الشعار من الشعب والى الشعب. او سبحان الله، انا منين ذاك ناكل كسره والماء ونرقد، ما عنديش واش نتعشى. انا منين ذاك طيح لي ما عنديش باش نديها للسبيطار، باش نديها نروح نسرق. كان نروح نسرق ولا نبيع الزطله يقول لك هذا انسان فاسد في المجتمع، خارج على القانون. طالب واش؟ طالب بالخدمة. هذا طالب بالخدمة. انا خدمة تخدم. L'essentiel يوفروا لنا الحاجة تاع les jeunes، مثلا كيما بوتفليقه مصرح ب 30% تاع الشبيبة السكنة، اخي مصرحه بوتفليقه ما نشوفوا فيها والو. الحقرة هذه قاست بزاف سكان المدينة اللي لحقوهم ووقفوا معاهم. ما عندنا لا piscine لا قاعة متاع الرياضات، قرى خير منا احنا يعني حسر احنا البقرة وحليبها البر. احنا المشكل تاعنا راح كلش. هذه اللي خلت الناس هذه تخرج وتعاني. والاخر هذا راه بقى خمسة ولا ستة، راه كاين مش عارف المئات كيما هذا. ما كاينش activité واحدة اخرى هنايا، تجارة حاجة واحدة اخرى هنا. ما كاينش تجارة، اسمها هنايا ما كانش فلاحة، ما كانش حاجة، من خلاف الشركات ما كان والو. اليوم ما ندافع trafic، كلش trafic. خليني نهضر. واقف تلمينا ترافيكيه ديما مادام بوتفليقه تجي لهنا. شوف بعينه واش صار. المشكل راه في السلطات المحلية، ما كاينش اللي يخدم خدمته، ما كاينش اللي يخدم. كي تروح تهضر معاه يقول لك انا خاطيني. كيفاه هو خاطيه حمولتك؟ هو حنا هذا الشعب اللي راك تشوف فيكم فوط عليه، ومن بعد كي يروح ليه يقول له خاطيه. تجهل الفقر راه يجهل. تشوف مسؤول يجيب لك les gendarmes، ما خسرت له، ما طيحت له، ما وصلت له، ما والو. لو فات كي نخرج من البيرو تاعو تجيني كاكا تاع les gendarmes. علاه؟ ارهابي انا؟ قاتل؟ واش علاه؟ جيت demandé خدمة، ما قلتلكش عطيني projet، ما قلتلكش عطيني دار، قلت لك عطيني خدمة. رانا في الحقره، رانا في الاستعمار، رانا مازال حنا رانا في الاستعمار هنا في حاسي رمل. حنا رانا ولاد البلاد، رانا ماناش نخدموا، ما كاين والو. الناس هذه كاع عندها les diplômes، كاع يروح منا للشركة يصابوطوه ويجيبوه منها. عندنا l'ingénieur، عندنا كلش، اي métier عندنا soudeur pipe، عندنا كلش، بصح مانا شايفين والو. يبعثوه من حيدره، يبعثوه avec un fax ولا avec télex، يجي direct لسوناطراك titulaire. كاين انا imaginez انت في عمره 85 زايد 85 يدخل titulaire في سوناطراك، باباه c'est un PDG ولا مانيش عارف انا شي يكون. ما نخسروا ما نكسروا، وهذه دولتنا ما نكسروا ما نخسروا، بصح نبقاو على حقنا. ال patriotes ما يدخلوا فيها اولادنا، ال FIGL ما يدخلوا فيها اولادنا، الطاقة الشمسية ما يدخلوا فيها اولادنا، السوناطراك ما يدخلوا فيها اولادنا. بعد 9 ايام بلا ماكله، ولاية الغواط بعثت لهم مسؤولين اللي وعدوا لهم بحل المشكلة. La grève هذه حبست وشباب حاسي رمل راهم يستناو في حقهم. قالوا لنا لو كان ما يعطوا لهمش خدمة راهم يعاودوا la grève هذه في العاصمة قدام قصر الحكومة. مدينة حاسي رمل فيها اكبر منبع غازي تاع افريقيا، وكل عام تجيب الملايير تاع الدولار. كيفاه مالا ما تقدرش تمد شوية خدمة للسكان تاعها؟ السؤال يبقى مطروح. اليوم في عين الحمام بولاية تيزي وزو سكان المدينة وقفوا يمانيفيستيو قدام المحكمة تضامنا مع زوج مواطنين. القضية بدات نهار الجمعة اللي فات 13 أوت، كي البوليسية حكموا زوج مواطنين يشربوا الماء في شهر رمضان. كيفاش شافوهم ما فهمناش، كنا حاسبينهم عميان خاطر شحال من agression قدام عينيهم وما داروا والو. بصح في رمضان نزل عليهم الوحي وولاو الشرطة تاع ربي. حسن وسالم اللي حكموهم يشربوا الماء قالوا طحنا على بوليسيه ما تعرفش القانون وفي ال poste دوك يطلقونا، بصح كي لحقوا لل poste ما طلقوهمش وواحد ما دافع عليهم وطلعوا l'affaire en justice. بعثنا صحافي يشوف راي شرطه عين الحمام على القضية هذه. Apparemment الشرطة عندها مشاكل اخرى. حسن وسالم قالوا معليش ال juge قاري ودوك يطلقنا، وكيفاش كانت المفاجأة تاعهم كي حتى ال juge عطالهم procès اللي كان رايح يبدا اليوم. الحمد لله سكان عين الحمام ناضوا وشكاو حتى reportاو ال procès لشهر سبتمبر. حسن وسالم راهم يريسكيو 5 سنين سجن. لو كان اليوم كي ما تصومش يحبسوك la police، غدوه بالك يحبسوك كي يلقاوك برا في وقت صلاة الجمعة، والسمانه الجاية بالك نعودو ن renouvelيو الشهادة ديالنا كل شهر في البلدية. السؤال يبقى مطروح. هذه النشرة درناها بمساعدة المواطنين اللي حطوا les vidéos تاعهم في يوتيوب. كيما les jeunes تاع حاسي رمل ما تستناوش l'ENTV تحوس عليكم. تبقاو على خير.